ازيكم؟ مصر من البلاد اللي لازم تتزار ولو مرة في العمر، وده مش عشان انا مصري، لا، مصر كبلد مش زي اي بلد تانية في العالم، والمود فيها ملوش وصف خالص يتوصف بيه غير ان هو مود مصري. بعد ما عملنا حلقة حاجات اوعى تعملها في النرويج، ناس كتير طلبت نعمل عن نفس الفكرة بس في مصر. النهاردة حلقة عن حاجات اوعى تعملها في مصر بمشاركة المتابعين. طبيعي اول حاجه ما تعملهاش هي وانت داخل البلد اصلا، يعني اوعى تركب التاكسيات اللي قدام المطار. ممكن تركب حاجه تانية خالص زي مثلا اوبر او كريم او ان درايف، او حد يجي يجيبك من المطار، لان وانت خارج من المطار هتلاقي مثلا حد بيقول لك تاكسي يا بيه او ليموزين يا مدام. الناس دي بتقول اسعار كبيره جدا وانت طبعا غلبان ومش عارف ايه الغالي وايه الرخيص. تاني حاجه ان ما ينفعش تمشي من غير فكه. ما ينفعش في مصر تستنى البقال يديك الجنيه او الاتنين جنيه الباقي بتوعك، لان ما بيبقاش معاه فكه. جنيهات بقى اللي هي الكوينز الصغيره دي لازم تبقى معاك في جيبك، عشان وانت بتشتري حاجه هيديك بالباقي البان. هات لنا بالباقي البان. او حتى لو بتشتري دواء من الصيدليه هيدولك حتى بالباقي اسبرين او اي حاجه بجنيه. انا عارف طبعا ان الفكه بتوقع البنطلون لو انتوا مش معاكوا شنطه، بس معلش دي حاجه مهمه جدا، لازم يبقى معاكوا فكه، لان لو ما عملتش كده على اخر رحلتك هتبقى راجع بلدك وانت شنطتك مليانه البان. تالت حاجه ان ما ينفعش ما تعزمش. ما ينفعش ناكل وما نعزمش في مصر، يعني نجيب لهم معانا. لما تيجي تشتري حاجة مثلا من سوبر ماركت أو بقال وانت معاك صاحبك أو أي حد معاك، لازم تعزم عليهم قبل ما تشتري الحاجة، أو لو مش هتعزم لازم تجيب حاجة ليهم وبعدين تديها لهم لما تخرج، لأن لو ما عزمش عليهم أو لو ما جبتش حاجة هيتقال عليك بخيل. مش بس الأكل، ما ينفعش تولع سيجارة غير لما تعزم على كل اللي قاعدين بالسجاير الأول، وإلا هتبقى ليل الذوق. حتى لو معاهم سجاير اعزم عليهم برضه، دي حاجة أساسية. وافتكر إن أنا قلت لك لما تيجي تشتري حاجة أو بتدفع فلوس مقابل خدمة، أو لو رحت للحلاق مثلا هيقول لك لا خلي عنك خالص يا باشمهندس، اوعى تخلي، عشان دي عزومة مراكبية. هو بس ذوقيا منه بيقول لك خلي عنك خالص، بس أنت ما تخليش. وبمناسبة العزومات، لو أنت معزوم في بيت على الأكل على الغدا مثلا، اوعى، أنا بكرر اوعى تطلب ملح. حتى لو شرحت لطنط ان انت بتحب الاكل فيه ملح كتير، طنط هتزعل. كل واحمد ربنا، واصلا الملح غلط، يعني سموم بيضة. بس لو بتحبش الصيف قوي يعني يا ريت ما يروحوش ناحيه سينا خالص في الصيف، لان درجه الحراره هناك بتبقى تقريبا من 42 ل 51. سينا بقى كلها وخصوصا بقى ايه شرم الشيخ والغردقه والجونه، لان معروف ان السياح بيبقوا عايزين يروحوا الاماكن دي. بلاش في الحر وبلاش في الصيف. مش بس سينا، بلاش مثلا في عز الحر تروح في الاهرامات مثلا الساعه 12 الظهر مثلا، غالبا هترجع على مستشفى لان الشمس قويه جدا هناك. تجنبوا الشمس عموما وحطوا صن بلوك. بمناسبه الاهرامات، الناس اللي هناك اللي بيأجروا حصان او جمل بيطلبوا فلوس كتير جدا. لما تيجي تحب تركب جمل في الهرم هيتفق معاك على سعر الطلوع، واول ما تيجي تنزل هيقولك فلوس تانية عشان انزلك، فخد بالك من النقطه دي. الافضل ان انت ما تقف لهمش خالص او ما تركبش يعني الجمال او الحصنه. عموما في موضوع الاسعار ده خد لفه واعرف فكره كده عن الاسعار عموما عشان ما تضحكش عليك، يعني مش اول محل تروح تشتري منه على طول. فاصل كتير في فصال في مصر عادي جدا، وبالذات في الاماكن السياحيه. ولو انت في مكان سياحي الاحسن انك انت ما تبقاش متحمس قوي ومبين ان في حاجه معينه عاجباك، خليك تقيل كده وراسي. الحماسه دي ممكن تبقى سبب في زياده 200 جنيه مثلا، ولو تاخد صاحبك مصري يشتري معاك هتبقى احسن بكتير، عشان هم هيتصرفوا مع بعض، تعاملوا هم مع بعض وانت في الاخر تاخد سعر كويس وتتبسط. لو انتوا بتشوفوا الفيديو لحد هنا فيا ريت تشتركوا في الشانل وتعملوا لايك للفيديو، وتعالوا نكمل. والله انا بعتذر مبدئيا عن منظري ده، عشان الحقيقه كنت بمشي. وعلى ذكر المشي، يعني واحده من الحاجات اللي ما ينفعش تعملها في مصر هو انك تتمشى في شوارع مصر. غالبا الناس تقعد تبص لك تستغرب كده، حاجه غريبه فعلا. غالبا يا علي هم كانوا بيبصوا لك عشان الفانيلا اللي انت نازل بيها، بس المشكله بصراحه مش في المشي، هي في الجري. بتجري يبقى هيفتكروك حرامي وهيجروا وراك، او ان كلب هيجري وراك برضه، او هيفتكروا ان في حاجه ويسالوك في ايه يا كابتن. من الحاجات اللي ما ينفعش تعملها في مصر لما تكون في مصر مثلا وقاعد ومعاك حد مصري وانت ماسك حاجه في ايدك كده، ما ينفعش تقول له احطها فين، تمام؟ عشان هيحرجك قوي. بصوا احنا عندنا مشكله، معلش انا عارف ومش عارف بدات امتى، بس فعلا موضوع احطها فين دي مشكله، ناخد بالنا عشان الرد بتاعها مش لطيف. ما ينفعش تعملها في مصر، تروح على ميعادك بالظبط. المواعيد طبعا هي حاجه مهمه جدا. انا عمري ما رحت ميعاد في مصر ورحت لقيت الشخص اللي انا هقابله موجود، دايما بيتاخر. في ناس اعرفهم لما بنبقى متفقين على ميعاد ولما الميعاد ده بيجي وانا ببقى موجود في المكان، هم بيبقوا لسه بياخدوا دش في البيت، او يعني لو طيب قوي هيبقى لسه نازل من بيته، فتاخروا عادي يا جماعه براحتكم،
الدنيا مش هتطير. ما تتضايقوش يعني من الموضوع ده عشان احنا عندنا مشكله في الوقت، فانتوا يعني اتعاملوا. فهو لما بيقول لك الساعه 9 دي مش معناها ان هو 9 هتتقابلوا، لا هو 9 هينزل من البيت، فاتاقلم يعني. ما ينفعش تسلم على واحده مصريه وتبوسها. انا عارف ان موضوع البوس ده عادي جدا في بلاد كتير، بس في مصر البوس مش عادي. ده يعني ده في ناس كمان مش بترضى تسلم بالايد. بص هو ايه بقى، استخدم التركايه اللي انا بستخدمها. انت هتقف عادي جدا وايدك جنبك كده ومبتسم. هي لو مدت ايديها تبقى بتسلم عادي، لو قربت شويه يبقى بتحضن عادي. فانت تستنى المبادره من الطرف الاخر. لو جيت مصر في فتره الربيع وحد عزمك على اكله اسمها فسيخ، نصيحه اخويه اطلع اجري. ايوه للاسف في مصر في الربيع الوجبه دي عند معظم الناس حاجه معروفه لازم تتاكل. وجبه كده عباره عن 3 انواع اسماك اسمهم رنجه وفسيخ وملوحه. الرنجه معقوله انا بحبها وجميله جدا، الملوحه شغاله شويه تمشي يعني، انا مش فاكر طعمها اصلا. الفسيخ بقى باين من اسمه يعني، حتى ريحته هبت دلوقتي لو تلاحظوا. الفسيخ ده اكله موجوده من ايام الفراعنه، هو سمك بوري مجفف وفي ملح كتير قوي ومتخمر بقى شهور لحد ما يجي الربيع، وهي طبعا اكله مش صحيه عشان كميه الملح اللي فيها، فهو بيرفع ضغط الدم وانت جاي تتفسح، فبلاش مشاكل يعني. من الحاجات اللي ما ينفعش تعملها في مصر ان انت تحط رجل على رجل قدام واحد كبير. برضه دي من ضمن ثقافة مجتمعنا، عيب جدا تحط رجل على رجل قدام حد كبير، بيعتبروها إهانة وقلة ذوق. ممكن تعمل كده في وسط أصحابك عادي أو ناس يعني أنت واخد عليهم. ما ينفعش تروح برج القاهرة لوحدك عشان بيفتكروك هتنط. بص هو برج حلو جدا ومتجدد وفي من فوق مطاعم حلوه والفيو حلو جدا من فوق، يعني حاجه كده تستاهل ان انت تطلعها لازم. بس هي مشكله ان في ناس بتطلع بترمي نفسها من فوق، وعشان كده الاداره اللي ماسكه البرج شافت ان اي حد طالع لوحده هو طالع عشان يعمل كده، عشان كده لازم تاخد حد معاك وانت طالع، ما ينفعش تطلع لوحدك لان ممنوع. انا هقول لك على حاجه مهمه ممنوع تعملها في مصر، وهي انك ممنوع تصور في الاماكن العامه بدون اي تصريح. هو التصوير ممنوع في اماكن كتير في القاهره بالذات، في الميادين العامه مثلا، يعني مش هتحصل مشكله، بس هتلاقي ضابط او امين شرطه جاي يقول لك ممنوع التصوير يا استاذ، ويقول لك يعني يشيل الكاميرا او يشيل الموبايل وكده. وطبعا ممنوع الدرون من غير تصريح امني. وكمان لو انت جاي من السفر ومعاك بقى كاميرات وعدسات وناوي تصور وكده، غالبا حاجات كتير منهم هتتاخد منك في المطار عشان ممنوع، وهتاخدهم بقى وانت راجع. ما ينفعش نلف الحبل كده عشان حرام. انا مش عارف ازاي اشكر كل الناس اللي ساعدتني في الفيديو ده، ناس كتير جدا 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 بعتوا لنا، وانا اسف عشان الحاجات اللي انا ما خدتهاش بس عشان وقت الحلقه والحاجات وبتاع فاضطرينا يعني. ده اول سكريبت تكتبوه كله لوحدكم، انا ما كتبتش اي حاجه. لو الفكره دي عجبتكم قولوا لي اعمل فيديو بنفس الطريقه دي عن انهي بلد، ولو الفيديو عجبكم يا ريت تعملوا شير ولايك وسبسكرايب، واستنونا في الحلقه الجايه من بيسوهات.